الخيتي داك ال flan تاع القهاوي كيما كان باغية قلبك، ساهل ماهل. شوفي لا قلت لك باللي في ساعة ديريه وتاكليه، في ساعة ديريه وتاكليه، بنين وما فيه والو، ما كان داك الكراميل من الفوق. يا بنيتي اش تنقولوا اش تنخلي. الفايدة والحاصل هاد الوصفة راكم راح تسحقوها بزاف. هادو مشاريع، هذا رمضان، هادو تحليات، هادو قولي الجامات انا خيتكم. وسموا بالله بسم الله ونصلوا على النبي محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. هنا قلت لكم ساهل، كي نقول لكم ساهل سما ماكش راح طيبي بزاف ربابج. هنا جبت كاطو، هذا كاطو كاع تعرفوه، كش اللي ما يعرفه شيء. باكية ب10,000 وقيله ب20 100، والله ما حسيت. باكية فيها ثلاثة، زعما رخيص ماهوش غالي ولا وماشي جاي حلو بزاف. انا هذيك تعجبني فيه. نتوما تبغوا ديروا بيمو ديروا بيمو، هي كاين بيمو حلو وانتوما خيروا على رواحكم. درت انا هذا كيما هكا ثاني كيجي نقولوا حنايا سوا سوا مع السنين. هذا السنين فيه 24 على 24 صح. كيما تنجموا ثاني كديروا نقولوا حنا في سني تاع زداج ولا ويامات نعاودها لكم ثاني في moule اسطوري ساهل، زعما ماشي حاجة ولا من غير العبر. على بالي من داك هكا تبحر لكم، بصح الا كنتم باغيين نعاودها لكم في moule اسطوري نعاودها حبيبتي، ما كاش كاع مشكل. الفايدة والحاصل ميمتي تقضبي هذاك الكاطو، شوفي غطسي وخرجي، غطسي وخرجي، ما تاخدش ما فيش. نقولوا حنا كي يتشمخ غادي مع اللي يقعد في السني وكاع غادي يزيد يطلق يروحو يطرام، ما يبقى فيه والو، خرجوا في روحو طري. سما غطسي وخرجي. ال étage الاول ديريه نقولوا حنا على كفاه، قلبية، من بعد غادي نزيدو نقولوا حنايا طبقه واحدة اخرى، فهمتي؟ ما تطيقيش ديري غير طبقه واحدة باه ما تجيكش طبقه تحتانيه رقيقه رقيقه، ما تحسيش روحك كاع بلي راكي تاكلي نقولوا حنا في كاطو ولا حيه. سما ديري زوج طبقات وديريهم كيما هكا متخالفين، الطبقة التحتانيه ديريها بالمقلوب والطبقة الفوقانيه ديريها على وجهها direct. شمخي في الحليب، والحليب راه صامط ما راهش كي قال لك حلو. كملي كاع السني سعدي بخيتي وروحي جيبي لي هنا توجدي لي ال flan اللي درت فيه هنا 3 مغارف كبار ونص تاع مايزينا، قلت سنتي معمرين، عمريهم مليح. 3 مغارف ونص تاع مايزينا وتزيديني معاهم وحده 3 مغارف معمرين مليح تاع flan. شوفي هنا ال flan خيري على روحك، بغيتي ديري تاع vanille، بغيتي ديري تاع الشيكولا، بغيتي ديري تاع الكراميل، اللي ما بغيتي ديري البنه اللي شوفي اللي flan اللي كان عندك في الدار ديريه، وإلا ما كانش عندك شري اللي بغيتي. انا هنا كان عندي تاع الشيكولا بروحها كي قال لك هذا هو التالي كان باقي في الشكاره، درت منه 3 مغارف كبار، وغادي نزيد عليه ثاني 3 مغارف تاع السكر. والسكر مانيش راح نعمرها بزاف خاطر ال flan في روحو راه نقولوا حنا حلو هكا شتي، سما ما تكثروش السكر بزاف. و3 مغارف تاع السكر مع 3 flan مع 3 ونص تاع مايزينا غادي تجي حد وقدو في البنه والحلاوه. هنا اش تديري دروك؟ تجيبي لي الحليب كيما هنا الحليب هذاك اللي غمسنا فيه الكاطو بينما مش رايحين نقيسوه، درتو وزدت عليه، وراني راح ندير ربع كيسان تاع حليب. كيما تنجموا نقولوا حنا صحاب المشاريع وكاع اللي يخدموا ويحطوا في القهاوي ولا اللي يخدموا ويحطوا هذا في رمضان يتمشى بزاف اختي والله. طرف كي قال لك ب 800 دورو يا بنيتي، كي قال لك دخلي الخير والخمير. اللي بغات تخدم على روحها خلطي بين الماء والحليب، ما ديريش الحليب وحده، ديري زوج حليب وزوج ماء. بصح حنا كيما نقولوا حنا تاع الدار وكاع ديري حليب كاع يجيك شباب وبنين وكل شيء. هام يا خيتي وتقطبي كاع صويلحاتك كي قالك بارد في بارد، وقعدي خلطي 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 حتى تشوفي دوك الحبيبات كي قالك درقوا ما بقى والو، كلشي يذوب، وتروحي تديهم للنار تخليهم يطبخوا على نار تكون متوسطه. شوفي ماشي نار قوية نقولوا حنا وبرخف الطفي حتى تشوفيها تبقبقت. كي تبدا تبقبق حسبي لها واحد دقيقة ولا زوج وطفي هكا باش نقولوا حنا هذاك التبقبيق يزيد يطيب لك الكريمة تاعك، فهمتي؟ ولا ال flan كيما نقولوا حنايا. ها بني حبيبتي تقضبي هذيك الكريمة تاعك فرغيها فوق هذاك الكاطو، ايا كي قال لك وصفي. كنتي موسوسه هكا تقولي بالك ما خلطهاش مليح ولا صفيها، انا كاع صفيتها زعما وما كان فيها لا حبيبات لا والو. علاه؟ خاطش كانت تطيب وانا نخلط ما لهيتش عليها. هي لو كانت لهي عليها يا بنيتي ديك المايزينا كاع تبرك تحت، ومن بعد تولي لك عجين كي ديري بها تعاودي تحليها تغبنك. سما قعدي تخلطي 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 ما تلهيش عليها وعلى نار متوسطه كي طيبي فيها كي قالك وتجيك بنينه. كملتها كاع صفيتها ما خليت حتى فتاته في الكاسرونه، الكاسرونه خرطتها وخليتها كي نقولوا حنا تبرد. هي هذه الطبقة بلا ما تحطوها في الفريجيدير غير على برا مع راه البرد وكاع يا بنتي تقبليها غير التاقه، الطبقة راح تنشف كي قالك وتقبض روحها. بصح كيما انا اشتهدرت غير حبس منها هذاك الفوار فوقاني هذاك، ورحت دخلتها لل congélateur 5 دقائق. كي نقول لك 5 دقائق حسبي لها 5 دقائق برك ما بدا ما خلط هذا ال décogel الفوقاني هذا نحن نخدموه. درت كاس ماء وزوج مغارف كبار نتاع السكر ومغرف ونص تاع المايزينا، ودرت انا العطر تاع بندق. هي ديروا نتوما عطر تاع اللي كان عندي الحق تاع ربي كنت حاسباته كراميل، كي جيت نشمه. ما صبتوش كراميل، صبتو بندق، وصبت عندي تاع القهوه، عندي عطر تاع قهوة وتاع بندق، معليش يتمشى normal وجا بنين كاع. شتا كاين، ديري انتي عطر بندق ولا عطر كراميل اللي كان عندك. المهم كي قال لك كيما تنجمو ديروا عطر اللي بغيتو، هي ماشي شرط كي قال لك ديري انتي اللي بغيتي، ديري تاع الليم، ديري تاع الشينا، ديري banane، ديري كيما طلع لك ديري. ها هي خيتي، وتقضبي كي قالك صويحاتك كيما درتي في الكريمه، تخلطي بارد في بارد الماء مع السكر والمايزينا والعطر اللي درتيه، تخلطيهم وتطبخيهم فوق النار على نار متوسطه. كي تشوفيها كيما هكا تقال، طفي وتم تم روحي فرغيها فوق هذيك الكريمة ومشيها غير بسياسة عليها. شوفوا راهي تبان لكم حامقه، بصح غادي كي تمشوها يجي شباب وبنين وخفيف على القلب. كي قال لك تحلية اقتصادية وتاع قلاله. شوفوا على بالي بلي ماشي كاع راكم تنجموا ديروا دوك التحليات الغاليين تاع الكريمة سائله، من داك نبغي نجيب لكم وكاع واه نجيب، خاطش كيما لي طي كي قال لك اللي ما ينجمش على الصوالح الغاليين كاين اللي يطيق عليهم، كاين اللي ما تبغيش هادو الصوالح كيما هكا الاقتصاديين، كاين اللي ما تاكلش الغلا ما تاكلش، كل واحد وكل بو، كل واحد كي قال لك هو جيبو. وانا من داك القناة نبغي ننوع فيها، خطره الغلا خطره كي قال لك القلاله. واكدوا لي الحياة السهلة والاقتصادية اللي كاع تنجموا ديروها كي قال لك وتفرحوا بها وليداتكم. تحلية كيما هذه انا خيتي كي قال لك يضربوا عليها الطابله، ديريها لهم سعدي بخيتي وفرحي وليداتك مادام راهم العطلة قاعدين في الدار. ها هي خيتي، وكي تشوفيها جمدت كي قال لك هذيك الطبقة الفوقانيه، تروحي تقطعيها بالخدمي، دير لكم 12 طرف. انا هنا قطعتها على 12 طرف، تنجموا تقطعوها على 16 طرف بصح حتى يجيكم صغير، فهمتوا؟ هو هذا هو التقطاع تاعها. ودرت عليها فتاته تاع كاوكاو effilé هكا من الفوق، كان عندي تانيك زوقت بيه، ولا ديروا كالشيكولا ولا حاجة ولا هيا. وهذه هي وهذا هو، خلوها تبرد باش تبقى الفوقانيه مادام كاع تشوفوها راهي جامدة، بصح الدخلانيه تقعد لكم دافيه، وهي هذه تنتكل باردة، ماشي باردة من glacière، راه البرد، بصح نقولوا حنا غير تشوفيها حكمت روحها في ال frigidaire ça y est خرجيها خليها على برا، mais راها البرد. بصح كي يكون الحمان لا، كي يكون الحمان والصيف وكاع خلوها في الفريجيدير، فهمتوا؟ هذه هي حبيبتي، شوفوا كي جا خفيف.